الاخوان ما غاديش تصدقوني الا قلت لكم هاد الشقة فين كتواجد الاخوان، قرب ايما فوني، عندك 5 دقائق ديال حتى la gare ديال ال train. حنا كنتواجدوا في مينارا جاردن كما كتشاهدوا معنا. جبنا لكم اليوم شقه غزاله ما شاء الله. تفضلوا تقوموا معنا بالزيارة لهذا العقار. كما كتشاهدوا مع الاخوان، الدخلة ديال الشقة اللي هي هذه. الارضية الاخوان كما كتشاهدوا معنا بالرخام، عندنا les rideaux électriques، les spots، la clim centralisée، faux plafond. اخوان كتواجد في troisième étage، parking sous-sol، يعني داخل في titre. الاخوان résidence piscine، اقامه محروسه. الاخوان فيها جوج الغرف، الغرفة الاولى اللي هي هذه كما كتشاهدوا معنا، كذلك les rideaux électriques، عندك البلاكار ديالك اللي هو هذا، وعندنا la cuisine ديالك مدام اللي هي هذه ب les placards، كتمشي triangle بالفران وال plaque و la hotte. وعندنا salle de bain اللي هو هذا كما كتشاهدوا معنا بالطواليت اعزكم الله. وهذه الغرفة الثانية كما كتشوفوا اللي هي هذه. كما كتشوفوا الارضية بال carrelage، عندك هنايا dressing وعندك بالكون. اخوان المساحة ديال هاد الشقة 75 متر. الاخوان الثمن ديالها اللي هو 140 مليون. جات في موقع استراتيجي، يعني قريب لك ايما فوني، قريب لك المناره، قريب لك la gare ديال ال train. الاخوان يعني موقع غزال ما شاء الله. ومرحبا بكم الاخوان وساعة سعيدة والسلام عليكم.